عسلامة الناس الكل، l'ANETI. لاحظت انه في الفترة الأخيرة برشا ناس لقات صعوبة انه تقدم في ال site نتاع l'ANETI، يوصلوا يلقاو كلمة postuler باش يقدموا على اي offre تهبطوا l'ANETI. Donc باش نعمل une vidéo référence تقعد الناس الكل ان شاء الله كيفاش تنجم تقدم على les offres اللي تهبطهم الوكالة هذيا. Donc انتم قاعدين تشوفوا في ال site هذايا اي lien، بالطبيعة نحب نأكد على المعلومة هذه، اي lien نحكي عليه ولا اي offre نحكي عليه في اي فيديو في اليوتيوب راهو تلقاوه تحت الفيديو مباشرة. يعني فما صندوق وصف في الفيديو، فما un triangle موجود على اليمين، تنزل على ال triangle هذاك تلقى les liens الموجودين تحت الفيديو. ما فماش حاجة نقولها ما فيهاش référence officielle، ما نحكيش كلام من عندي، نحكي كان بال les références. Donc s'il vous plaît، بربي الناس الكل تمشيو تشوفوا صندوق الوصف وتشوفوا les liens الموجودين تحت الفيديو. Bon، تمشيو لهنا espace candidat، بعد تنزلوا كلمة s'inscrire باش تتحل ال page هذيا اللي قاعدين تشوفوا فيها. انا déjà حضرت كل شيء. تكتبوا l'adresse mail نتاعكم، تكتبوا ال nom d'utilisateur، بعد تحطوا numéro بطاقة التعريف، تحطوا numéro d'empreinte، numéro d'empreinte تلقاوها زاده في بطاقة التعريف نتاعكم. بعد تحطوا ال nom، اللقب، من بعد الاسم، بعد تحطوا ال genre، بعد تحطوا ال date de naissance، بعد تحطوا ال coordonnées نتاعكم، l'adresse، ال code postal، ال pays، numéro téléphone، كله هذا حاولوا تحطوه بالصحيح. بعد تحطوا الاسم واللقب والعنوان باللغة العربيه، وبعد تنزلوا هوني créer un nouveau compte باش تحل لكم page جديده. تحل ال page الجديدة هذه باش تلقاو les offres هذوما. هنا باش يصير لكم، فما برشا ناس تصير un blocage. الغلطة اللي قاعدين يعملوا فيها برشا ناس، يقعدوا على ال page هذه. هنا لازمك ترجع للايميل نتاعك هذا، الايميل اللي عملته انا باش نجم نقدم به. تحل الايميل هذا وتعمل réactualisation. Donc باش نلقى des emails جاوني من عند l'ANETI. ننزل على الايميل الاخراني هذا وننزل من بعد على ال lien هذا. كي ننزل على ال lien هذا باش يقول لي اعمل un nouveau mot de passe، se connecter plutôt. من بعد باش يطلب مني un nouveau mot de passe، نعمل un mot de passe اللي من نعرف روحي ما ننساش. مثلا كل واحد يعمل mot de passe اللي يناسبه، وماذا بيكم mot de passe بربي اللي تستعملوه خليوه ديما partout، معناتها في الايميل، في الفيسبوك، باش من بعد ما تقعدوش كل مرة تستعملوا في mot de passe من بعد تنساوه. C'est bon، انا عملت ال mot de passe نتاعي. تو ولات عندي un menu candidat، قاعدين تشوفوا هنا postulation، ال compte نتاعي، ال CV نتاعي، profil نتاعي، recherche d'offres d'emploi. هنا نحب نوريكم الغلط اللي قاعدين يصيروا عند برشا ناس. Donc تنجموا تقولوا هنا شبيني ما نجمش نقدم يعني على les offres، نشوف offre ونقدم عليه. الغلطة اللي تصير اللي انت مثلا كي تمشي لاي offre d'emploi، مثلا هنا تحط تحل recherche d'offres d'emploi، هاكا حليت اخر حاجه، تمشيو les offres، مثلا نقولوا menuisier assembleur، انا نحب نقدم عليها، ننزل ما نلقاش كلمة postuler بالاخضر، انا نلقى ajouter un CV. Donc الغلطة اللي انا ما عنديش CV déjà، ما يخليونيش ن postuler وانا ما عنديش un CV. Donc نرجع نحط ajouter un CV. ماذا بيكم هنا تحطوا les CV الكل. هما قال حطيت لك النجمة هوني كان obligatoire في ال CV français. لا، حط CV بال anglais، حط CV بال français، حط CV canadien، حط CV بالعربيه. ما تعرفش عليه شنو l'offre اللي تنجم تحتاج له. مبدئيا bien sûr تنجم تحط ال CV اللي عندك موجود، على خاطر الحاجة الباهيه في ال site هذا ديما تنجم تطور في ال profil نتاعك وتبدل فيه. Bon، انا باش نحط juste الحاجات l'obligatoires باش نجم نوريكم كيفاش تقدموا. نحط un CV français هوني، مثلا نختار اي حاجه، مثلا هذه، ننزل عليها، ولات عندي un CV بال français. من بعد زاد شوفوا هوني كلمة retirer، معناتها نجم نبدلو déjà CV. فما un CV canadien. Bien sûr كي نتوما كي تقدموا على les offres اللي تابعين كندا، الاحسن انكم تقدموا بال CV canadien. وان شاء الله باش نعمل لكم فيديو قريب برشا، ممكن اليوم، على كيفاش تعمل un CV canadien محترم تقدم به على les offres اللي تابعين كندا. به، من بعد هنا يطلب منك شنو ال niveau نتاعك، اذا كان عامل formation professionnelle ولا études و formation ولا الزوز مع بعضهم. من بعد يطلب منك شنو الدبلوم نتاعك، حط الدبلوم اللي قريته، bien sûr ال date نتاع الدبلوم. انا نحط في n'importe quoi، انتم تحطوا المعلومات نتاعكم الصحيحه. Donc هنا باش يطلب منك نحط انا مثلا 2008 ولا 2007، كل واحد يحط القراية نتاعو وقتاش وفات، domaine تاع ال formation، domaine تاع spécialité. كيف ما قلت لكم، انتم حطوا الحاجات اللي قريتوها والحاجات المعلومات الصحيحة عليكم، خاطر très important باش يكون فما cohérence بين الحاجة اللي تقدم عليها والحاجة الموجوده. وماذا بيكم ما فماش حاجة ما تجاوبوش عليها، ما تجاوب يعني ما تتبعونيش. انا كي جاوبت juste على الحاجات obligatoires قدام النجمه، انتم جاوبوا على langue maternelle. مثلا هنا تحط العربيه، سامحوني، arabe، نحط l'arabe. من بعد يطلب منك شنو ال niveau نتاعك، هنا نحط excellent. ال français مثلا نحط excellent، l'anglais نحط excellent. اذا كان انت تحكي anglais بالكدا تحط كيف كيف، تحكي allemand تحط، espagnol تحط، اللغة اللي تحكيها، خاطر هذوكم كل يتسميو des avantages بالنسبة لك انت. من بعد يقول لك وين ال pays d'expérience، معناتها وين l'expérience نتاعك عملتها، شنو ال profession نتاعك. انا نحط n'importe quoi. وين عملتها؟ مثلا في الخليج تحط في الخليج، في تونس تحط في تونس. من بعد يقول لك ال nombre d'années d'expérience، قداش عندك من عام خبره، numéro ال passeport نتاعك وال date نتاع ال validité وقت تشوف ال passeport نتاعك، وال pseudo Skype. انا ماذا بيا كان الناس الكل تحطوا ال pseudo Skype، خاطر بصفة عامة les interviews خاصة توا على الكوفيد يصيروا en ligne، donc تحطوا ال pseudo Skype نتاعكم. ومن بعد يطلب منك enregistrer tout، donc تحط هنا publish، بعد تحط enregistrer. هنا كي نعملوا enregistrer، donc وانا عندنا CV. ال CV هذا كيف ما قلت لكم، الحاجة الباهيه عجبني برشا في ال site تاع l'ANETI اللي هو flexible، معناتها انا نجم توا حاجتي ب offre معناتها en urgence نحب نقدم عليه، نحط les données اللي عندي ونحط ال CV اللي عندي، ومن بعد نجم نطور فيه. هنا فما كلمة modifier وتنجم تبدل، وهنا فما voir تشوف ال CV نتاعك شنو حطيت فيه. توا نرجعوا les offres d'emploi، ننزل recherche d'offres d'emploi، مثلا نشوف une offre، مثلا حكاية les infirmiers هذه عجبتني، ولا انا infirmier نحب نقدم عليها. donc نجي هوني، ولات عندي بالاخضر قاعدين تشوفوا فيها الكلمة postuler، تبدلت. donc نجي لهنا نعمل postuler، ننزل عليها، وتوا ça y est عملت postulation. قاعدين تشوفوا postulation effectuée avec succès. donc c'est bon، قدمت على l'offre اللي حاجتي بها. الحقيقة c'est pas aussi compliqué التقديم، واذا كان عملت postulation راه ما عادش تنجم ترجع. وهنا يقول لك état non vu، معناتها مازالوا ما شافوهاش، زاد تنجم تتبع l'état، وهذا c'est très intéressant زاد، معناتها كي تقدم على ال postulation تعرف روحك est-ce que شافوها، est-ce que قيموها، مازالوا ما قيموهاش، وال date اللي قيمت بها. بربي ما تعملوش postulation وانتوما مازلتوا مش حاضرين. الحاجة الباهيه كل offre فيه معناتها ال date اللي تنجموا، معناتها date limite، donc تنجم تقعد حتى لاخر نهار، ما فما حتى مشكله، وتقدم les offres الكل. bien sûr ديما قلت لكم تنجموا تطوروا من ال CV اذا تعلمتوا لغة جديده، اذا كان عندكم expérience جديده، flexible على الاخر الحكايه. ان شاء الله تو تكون الامور واضحة كيفاش تقدموا في ال site تاع l'ANETI، وهذا باش يقعد une vidéo référence للناس الكل. ان شاء الله ربي يسهل لكم اموركم، ربي يوفقكم، سلام.